هلا متابعيني، صباح الخير، شلونكم؟ طبعا هذا الفيديو صورته من الصبح، راح اصور لكم روتيني اليوم واتمنى يعجبكم. حبايب لا تنسون اللايك والاشتراك وتعليقكم الحلو، واتمنى تعجبكم فيديوهاتي. طبعا انا متعودة دائما الصبح اسوي قهوة واشرب، لان كلش احب القهوة، وهاي دا اصور لكم. وطبعا هنا اجني البنات من المدرسة رجعوا، وهنا دا اراويكم صداريهم، لان اني من بدت المدارس ما راويت لكم مشتريات المدرسة. سوينا ريوق، البنات تريقوا واني همينة راح اتريق. سويت هذا خبز الشوفان وبيض وخضرة وشاي، وهذا ريوقي راح اتريق. طبعا حبايب هذا خبز الشوفان كلش انصحكم بيه، لان كلش صحي، واللي يسوي دايت او يبهرز احسن من الخبز الطحين وهذه الشغلات. طبعا طلعنا الزوالي وقلنا خلنا نغسلهن. طبعا احنا يوميا بدنا نغسل وجبات، لان ما نقدر كلهن بيوم واحد. فهنا هذه يمين طلعنا هنا بدنا نغسلهن. هنا دا اصور لكم طيور الحوض. افتح له الباب، افتح له خطيه. تعال. يا تسوي له مجال خليه يطب. تعال. هلو حبيبي. دير بالك لي. هلو حبيبي. خطيه رجع من المدرسة والباب مسدودة، خالي من الدراجة على الباب حتى نسوي مجال نغسل الزوالي. طبعا هسه كملنا الجلف مالت الزولية، بقى بس نخضها ونمسحها بالماسحة وأشرها. ماي ليش رجعت الماي؟ كافي بعد ماي. هسه هنا هذن البطانيات طلعتهن ورا البيت، هم قلت فد مرة خلي أغسلهن، وهم راح أطلع يومية وجبة لحد ما يخلصن. تعرفون لأن الفراشات حتى لو واحد يغسلهن هم يتوسخن، حتى لو نغسلهن ونضمهن هم يتوسخن، تراب الجو وهذه الشغلات. هسه خليتها بهاي السلة، هاي جبت الثانية هم راح أغسلها. طبعا أني أغسلهن أجفصهن برجلي، بس ما أقدر أطلع بالكاميرا، أي يكون الغسل أسهل، وأظل أداور بيهم المي. وطبعا هاي بالليل همينة أختي سوت عشاء وإجونا خطار، وهم قلت خلي أصور لكم كم لقطة. طبعا سوينا نواشف باذنجان وهمبرجر وبوتيته هم قلينا، وكان عندنا تمن ومرق مال الفاصولية وزلاطة ولبن وهاي الشغلات، والحمد لله هالله قاسمة. طبعا هنا كملنا واخذت للسفرة كم صورة وخليتهم بالفيديو لان ما قدرت اصور، فبس هيجي على السريع اخذت كم لقطة صورة. وهنا البنات هم سووا بالليل اندومي، كانت الساعة بالدعش، قالوا خلينا نسوي لنا قعدة ونجيب حبشكلات، احنا نسمي هاي الشغلات نسميها حبشكلات. فجبنا هاي الحبشكلات وسوينا سهراية، قعدنا احنا وخطارنا، الله يحفظهم ويحفظكم، وتونسنا هواي، ضحكنا احنا والبنات والجهال. وهسه حبايبي وصلنا لنهاية الفيديو، أتمنى يعجبكم الفيديو، ولا تنسون اللايك والاشتراك وتعليقكم الحلو. مع ألف سلامة. تعالي تعالي تعالي. عاشا عاشا.